السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله كاع تكونوا bien وصحتكم مليحة وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. انا الحمد لله راني في نعمه. مرحبا بكم كاع كيما جيتوا في قناة بنت الباهيه، ونتمنى حبيباتي هاد الفيديو تاع اليوم تكملوها حتى الاخر، parce que في الاخر راني دايرت لكم حاجة spéciale. Joyeux. كما راكم تشوفوا حبيباتي هنايا هاولا في ال coin راني حاطت لكم الانستغرام تاعي اللي هو بنت الباهيه حفوظ. كما راكم تشوفوا حبيباتي درت لكم مقتطفات منه، toujours publier فيه، نحط فيه هكا قبل ما نحط هنا فيديو في اليوتيوب، toujours قبلها بربع سوايع 5 سوايع نحط نعلمكم بلي كاينه فيديو جديدة، يعني مقتطفات شباغي ندير لكم في الفيديو ان شاء الله مثلا تاع غدوه. نحط فيه les stories، المشتريات، يومياتي وين نروح، des fois هكا نعرفكم على بعض المحلات. كاين يعني الصوالح اللي ما نقدش نبارطاجيهم دائما في اليوتيوب، تلقاوهم دائما في الانستغرام. كيما على بالكم في اليوتيوب قلت لكم ما نحطش كل يوم، اما لا في الانستغرام دائما نحط ما publier. المهم حبيباتي نبداو la vidéo تاعنا. كيما راكم تشوفوا هذا المحل وين جاي exact؟ جاي في قهوة، جاي حدا قهوة ريغليس في مدينة جديدة. قهوة ريغليس normalement بالك تكونوا normalement كاع تعرفوها، باش ولا ما تعرفوش الاسم تاعها وين جاية exact حبيباتي. من كي تكونوا في جيت الطريق تاع ال marché تاع الحوت، الطريق كي تكونوا تمشوا نيشان، الدورة الاولى اللي دورها على يدكم اليمنى، عم جيت هذاك وين يبيع les accessoires تاع les portables، تما كاين هذيك القهوة اللي جاية في القنت اللي حاطين حداها les plantes. تما كاين حداها حدا واحد pâtisserie تما، المهم محل يبيع الحلويات، يبيع pâtisserie mille-feuille، جاي حدا هذا المحل. انسان ما شاء الله وعنده سلعه شابه، عنده حبيباتي هاد les sabots تاع الضفيره، هاد les sabots اللي جايين transparents من الفوق، عنده تاع 120 mille 150، عنده les sandales تاني حتى تاع اسبانيا وفرنسا 200 الف، عنده تاع 120، عنده هادو الشناقر كيما قال لك هادو تاع كل يوم 50,000 60,000. وهادوك اللي شفتوهم في الاول برا هادوك حبيباتي 50,000، وكاين تاع 60,000 اللي جايين transparents فيهم حبات تاع les fraises. وحبيباتي هاد الايامات تاع العيد الكبير راه داير promotion، نتمنى ما تراطوهاش. انا لا خاصني تنقلق، ما عنديش في الدار شناضي. وهادو حبيباتي جايين هاد الطوابل اللي راكم تشوفوا فيهم يبيعوا هاد يعني هاد الصندالات تاع les enfants والشناقل تاع البحر، هادو جايين en face ال marché نتاع الحوت. علمنا 30 mille وتاع الصغار، وتاع الصغار اش ناقل منها؟ وهذا حبيباتي ال sabot تاع الضفيره 120,000. وهادو اللي راكم تشوفوا فيهم هذيك الزنقة اللي جاية، مهم الطريق اللي عند الدخلة تاع marché تاع الحوت، هذيك جهة على بالكم بلي شايعين الصبابط والشناقل على العام حاطين تما. هادوك تاع الخامسة 80,000، وهادو اللي فيهم بومبونات 60,000. وهادو هنايا هاد الطابله عنده تاع 50,000، عنده شناقل تاع 50,000 و60,000. شحال sabot خويا هنا؟ تاع ال marché. ما عندكش باه ما يصدق عليك. وهادو حبيباتي les sandales كاع اللي في الطابله 120,000، وهنايا كاع كان حاطهم ب50,000 60,000. هاد ال noir 50,000، ما صراحة ما يعجبنيش هاد style بزاف. وهادو تاع هادو تاع البنات الصغار. عنده بدعيات، يعني بدعيات هادو تشوفوا فيهم هادو مراكشيه، كاين هادوك اللي فيهم شبوبات bonbons، les bonbons هادو حبيباتي. شحال هنا خويا؟ شحال خويا هنايا؟ شحال هذا؟ 150، راني داير ال remise. كشوي remise. عانك. شباب موديل، شباب موديل، شباب 50 promotion، شباب 50. قلبي الله يقلب عديانك، قلبي قلبي الله يقلب عديانك. كيما شفتوا خليت لكم بالعاني، خليت لكم التبراح. على بالي بزاف اللي يقولوا لي خلينا التبراح تاع مدينة جديده. هذيك الطريق وين شفتوا وين كانوا يبرحوا، من تما مجيت لطريق الجامع، هذيك الطريق طويلة يعني وين يحطوا الفراشة، وين يحطوا هذوك الملايات، كاين تاع 200,000 وكاين تاع 300,000، وهاد البدعيات لا كنتو تشوفوا فيهم 100,000 تاع كبار. وهنا هاد البدعيات تاع بنات صغار، كاين الحجم الصغير يعني كيما 3 سنين 30,000، وكاين تاع 50,000. وهنايا هاد الطابله هذا عنده كاع البدعيات 100,000 120,000. صراحة surtout هاد المخار arrière عجبوني بزاف، même كتان تاعهم جاي شباب. وكاين تاني حبيباتي هذا تاني عنده كل شيء 100,000، عنده هذاك style كي جاي كي style تاع kabyle، عنده تاني بدعيات manches courtes، كاين sans manches، يعني عنده les modèles شابين، كلشي عنده 100,000. ويعني كاين وقيله زوج تاع les modèles 120,000 برك. وبلا ما نفكركم حبيباتي، ما تنسوش دعموني وكثروا les j'aime، les commentaires، وما تنسوش abonnez القناة وبارطاجوها مع صديقاتكم وحباباتكم، parce que يعني الدعم ما راش كاين بزاف ومشاهدات منخفضة بالبزاف. وهنا هاد الغلافات تاع المخايد هادو زوج ب50,000. شوفي 100,000، هاي لا 100,000 عندك، 100,000 مسكت فيها 100,000 فيها les tailles، la taille. وهنا حبيباتي هاد الطابله تاع المكياج هي en face marché الحوت. صراحة انا عجبوني عندها هاد، يعني هادو كيما اللي بغاو يديروهم cadeau ولا هاد les gammes. كاين تاع نيفيا يبيعها 220,000، وكاين تاني هادي تاع la gamme شي يعني فيها بزاف لداخل les produits يبيعها ب180,000، وكاين هادي فولي فول هادي دايرها ب100,000. كيما هكا سبحان الله، كيما les cadeaux راكو عارفين الباك، تحمات تاع ال bac، ال BEF، les soutenances، يعني هكا cadeau، هكا cadeau، يعني كفكرة فكرة تاع هديه حاجة مليحه. وما تنسوش حبيباتي كملوا الفيديو للاخير، parce que بالتالي راني دايرت لكم حاجة واحدة اخرى. وهنا راكم تشوفوا هاد التفريشات تاني هادو في طريق الجامع، هاد التفريشات 120,000 يعني للتفريشه، فيها زوج مخايد. وعنده تاني ريدويات تاني عنده بسومه شابه، كاين تاع 80، كاين تاع 100,000، 120. وعنده تاني المخايد هادوك مخايد كيما تاع les chambres زوج ب40,000. وهنا تشوفوا راكم تشوفوا تاني هاد les nappes، كيما les nappes هادو تاع la table de nuit و 10,000 الوحده، وكاين تاني تاع الطابله هادو تاع الطوابل تاع الصاله، كاين تاع 40,000، 50,000. كاين هادوك chemin، normalement يقول لهم chemin de table هادوك حبيباتي، كاين تاع 40,000، 50,000. عنده تاني عنده السرابي تاع الماكله، عنده هادوك couverts نتاع الكراسة تاع طوابل هادوك تاني حبيباتي. وكاين تاني عندهم حتى les couverts نتاع les fauteuils. نخليكم تشوفوا هاد المقتطفات حبيباتي. وكاين تاني هذا تاع la fourrure، هذا اللي عقلت على ال prix تاعه قال لي 120,000. وهاد المخايط هادو يعني هاد les coussins carrés هادوك حبيباتي 40,000. وفي الاخير بغيت نشارككم بهذه الحفلة نتاع عيد الميلاد. bon ماشي عيد الميلاد تاعي parce que انا 9 ديسمبر ان شاء الله الى ربي يطول العمر. ويعني بغيت نشارككم هذه كيما اللي متابعيني في الانستغرام شافوا، يعني شافوها هذاك النهار، نهار اللي حطيتها فيها. على بيها قلت لكم حبيباتي ماذا بيا كاع نلقاكم في انستغرام. Joyeux anniversaire، joyeux anniversaire، joyeux anniversaire أمولا، joyeux anniversaire، سنة حلوة. كانوا هادو لقطات من عيد ميلاد نتاع كنة خالتي، ويعني بغيت نشاركها نبارطاجيها معاكم. وبغيت ثاني واحد التهنئة خاصة لبنت خالتي سميرة، normalement راها تسمع فيا. بغيت نقولها باللي الف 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 مبروك على شهادة la licence، عقبال ان شاء الله الحاجات النجاحات. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire أمولا، joyeux anniversaire. ربي يدوم الفرح علينا وعليكم حبيباتي. نطلبوا من ربي ان شاء الله يرفع علينا هذا الوباء. المهم حبيباتي اتهلاو في رواحكم، ونتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله يا ربي. ما تنسوش حبيباتي دعموني، parce que بزاف راني نتعب على هاد يعني على هاد الفيديوهات. نتمنى نتلاقى دعم كبير من عندكم. نموت عليكم حبيباتي، تهلاو في رواحكم، ونتلاقاو في فيديوهات اخرى وفلوقات واحدة اخرى، وسلام. مبروك مبروك ألف مبروك، محلى هذا اليوم إن شاء الله الفرح يدوم. مبروك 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 ألف مبروك، محلى.